قلبي بس من هالشخص اللي طفى السيجارة بظهري. انا شو عامل له؟ شو عامل له بس ليطفي السيجارة بظهري؟ انا هي الرجل وهي الرجل كبلين انحطوا فيهم على بلاط ومي، ما يعني كهرباء. بتعرف شو يعني كهرباء؟ وانت عاري. شو عامل لك؟ لقاء اني يعترف على المجاهد او البطل او الحر، ما بدي يعترف. انا فقير عايش كرمال كرامتي وحريتي، والله يبارك بهالشباب من كل المحافظات القطر اللي قعدوا لي الي انا تحديدا، يلي بيقولوا لي فنان وممثل، كرامتي وحريتي. تعال فرجيك المهجع كنت نايم فيه هلا، رقمه 26، كنا نايمين 85 واحد، 85 واحد، مهجع 26. هذا هو، هذا مهجع 26 كنت فيه، وهي الطاقة اللي كانت تنفتح ويقلنا وشك على الحيط. هون المطبخ اللي كان يتعذبوا فيه، وهذا الحمام كان ينكتع مي باردة على السجين أو المعتقل ويجيبوه لهون. هذا المطبخ كان يقعد هون طبعا، وهي السياخ كان فيها جنازير، كان في جنزير هون يتشبع عليه المعتقل هون هون، ويكون نحن بهذا المهجع عم نسمع استغاثاته لله ولرب العالمين. وهن هلون كانوا يتقصدوا يكون قريب منكم كرمال تسمعوه؟ كل المساجين نسمعهم، يعني حتى النساء اللي كانت موجودة والأطفال اللي كانت موجودة. أنا بهاي القرنة تحديدا كنت نايم هون، ويمكن إذا طلعت بالحيط بتلاقي اسمي مكتوب، هي أبو عصام اللي كان معي، كثير أسماء موجودة هون. بهالقرنة تحديدا كنت أنا نايم، وهذا الحمام اللي كنا نفوته 85 شخص كانوا موجودين هون، 85 واحد. بهالزاوية هون مات شخص، هون مات شخص، هون من بقين موظف لا ناقة ولا جمل، هون مات، هون بهالزاوية، هون بهالقرنة. هون أنا كنت نايم هون يوم إجا السجان وفتح الباب وأهاني ويتمسخر علي أنا قدام المساجين كلها، ويقول لي يا بتعترف يا بدنا نجيب أمك وأختك ومرتك. هون هون يكتوا علينا المي الباردة. هون أنا هون كنت نايم بهي الزاوية تحديدا، وإذا فيك تطلع بالحيطان بتلاقي اسمي مكتوب لأنه حفرته بأظافيري. بالأظافر، بالأظافر هون. والله نمت وطلعت بكرامتي وشرفي ولا اعترفت على مخلوق من الثوار والأحرار اللي كانوا بمنطقتي.